السلام عليكم البنات، كي راكم؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله كي كتمناو. ايوا اليوم بغيت ندير معكم الحلوة ديال الروكو ديال الكاوكاو. الناس كاينين اللي كيديرها بكاوكاو، كاينين اللي كيديرها بهادي بانديكاس. ها هي. و المهم نجربها معكم في الموطه ديال الكاوكاو. الا ما متوفرش عندكم غديروا هادي بحال بحال. المهم نبدا معكم في المقادير. 50 غرام ديال السكر glacé، لان درت غير 50 غرام، ما بغيتش ندير 100 غرام لان مازال غنفندوه في السكر. معلقه ديال القرفه، معلقه صغيرة ديال غير شوية ماشي بزاف، معلقه صغيرة ما عمراش ديال خميره ديال الحلوى، شوية ديال الملحة. اللي بغى يديرها يديرها، ولا ما بغاش بلا ما يديرها. الكاس ديال الزيت نباتيه، وهذه كريمة ديال كاوكاو بانتيغاس، والطحين على حسب الخليط. هادشي اللي فيها. نبداو دابا في الخليط. ها هو غنجيب نكب السكر، نبدا بالسكر. ندير الملحة وندير ديك الخميره وندير القرفه ونكب الزيت، نخلطوها مزيان هكا. تخلطوه مزيان، نبقى معاهم هكا. نجيو هادي انا كنت استعملت منها، اللي بغى يديرها كاملة يديرها. نبقاو معاه حتى نخرجوها كاملة. نبقاو نخدموها مزيان هكا حتى تذوب. ها هي بعد ما خدمتها مزيان، شوف كي ولات بحال الكريمة. دابا غنجيب الطحين، ندير في الاول بهاد المعلقة ومن بعد غندير بيدي. ها هي البنات بعد ما جمعتها هكا كتجي، ما كتجيش قاصحة ما كتجيش جارية. نبقاو نديرو معاه هكا. بغيتو ديروهم هكا، بغيتو ديروهم مدورين مكورين. هيا. ديروهم غير هكا ملي كيطيبوا كيصوبوا الشكل ديالهم نيت بلا ما نزوقو فيهم، غير هكا وصافي. نخليو l'espace بيناتهم اتساع، شوية اتساع، غير ملي نديروها في الفران خصنا نحضيوها باش ما تحرقش. نديرو لها شوية النار مهيله حتى ملي غيسخن الفران مزيان نديرو له، نقصو له في النار باش تطيب على خاطرها. ولا بغيتو ديروهم عاود هكا ديرو. بغيتوهم ديروهم في الكواغط ديروهم، بغيتو تخليهم هكا ديروهم في la boîte تحيدو منهم، تبقى تحيدوهم. ها هي كي كتجي البنات، كتجي زوينة وهشيشه. نتمنى تجربوها.